وانا موجود حاضر وصارت بوجهي، بعد شنو العطوه؟ اهلا وسهلا وحياكم الله، شرفتونا وكل الهلا. احنا اولا الرايح من عندنا مو زلمة هين، اثنين جيتكم غالية عندنا يشهد الله علينا، وحياكم الله والف هلا. تردونا ترحون بيه والكم عطوا 10 ايام، والخاطر عادل ولا يهون ولا تهونون التم الجايين. خويا مشكورين منك ومن حسام. خويا ابو حسين، بعد الزلمة طاكم 10 ايام وانا موجود حاضر وصارت بوجهي، بعد شنو العطوه؟ مشكورين ورحم الله والديكم. افلح صلى على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. مشكورين عم حسام وما قصرتوا، جزاك الله خير جزاء، وان شاء الله الله يجبر مصابكم. ترخصونا يا الله. اهلا وسهلا وفي الله. تفضل بويا. شنو السالفة ابو مصطفى؟ صار له 5 ايام انت على هاي الحالة، لا تاكل لا تشرب، الناس صارت فاتحتهم مطوك عطوة، بعد علي من ضايج. وان شاء الله لو ما اخذ امانته ولا اشوف هذا اللي صار. انا بيتي مفتوح وانا شيخ دحام، احل مشاكل الوادم والعالم كلها، والوادم نطيح الفصول هيك يصير بيها. بويا شو السالفة؟ طول بالك يا عيني، هيبتك ان شاء الله تبقى هي هي، والله يعلي سعودك. طول بالك بويا، لا تقهر نفسك. شيخ ما باقي شي، هي 5 ايام وتخلص العطوة وتاخذ الوادم وكل شي ينتهي. ونعم بالله العلي العظيم. يا الدار خيا آية وينك؟ حبوبة سمع الصوت منا. حبوبة هذا صوت مريم، خل اقوم اشوفنها. خير ان شاء الله. هلا هلا بمريم، هلا نورتينا. حبيبتي. تعالي تعالي تفضلي تفضلي. شلونك حبوبة؟ عساك بخير؟ هلا بعد عيني. شلونكم اخباركم؟ هلا يا حبوبة، شلون امك وابوك؟ والله الحمد لله بخير. شلونك خيا؟ جيت اطمئن عليك حبيبتي. والله يا خيي انا الحمد لله فضل الله، بس انتي الفضل اللي سويتي لي بعمري ما راح لا انساه. خيا صدق كذب، غير احنا خياط. والله يا حبوبة انا خجلانة منك ومن عمي عادل، من دقة اخويا مصطفى السواها، وما ادري شو اقول لكم. لا بنيتي لا، اكو مثل ينقال النار تخلف رماد. بنيتي وانتم هم صاحبين فضل علينا، خليتوا بنيتنا عندكم. حبيبتي انت بعد امك وقلبها، ولا يظل بخاطرك، ما لنا شغل. هذا الشيطان براس اخوك، خذ عقابه وخلص. لا جد فضلش، وانا ارجع واقول لك السواه اخويا بحقكم مو زين. والله يا جدة لو تشوفين ابويا ما يصير حتى العدو، لا اكل ولا شرب، صار له 5 ايام والليل ما ينام.